لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم هذا سجدة الخير وإليك شاول أبنته لا يبرمك لا يبرمك سلك أدنى نورنا مسنا مولانا سوكنا بدر بدر تكون سبتن سبتان مولانا سبركنا محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبرمك سلك محمد مشايخ مقارب أمير المؤمنين شيخ مكان شريعة شان ذكر ذكر مدعوة يا سيدنا الإمام محمد رضي الله عنه شيخ ذكر مدعوة يا سيدنا الإمام محمد إمام الجنة رضي الله عنه يا سيدنا الإمام محمد باقر رضي الله عنه يا سيدنا الإمام جابر صادق رضي الله عنه يا سيدنا الإمام موسى صادق رضي الله عنه يا سيدنا الإمام علي موسى رضي الله عنه يا سيدنا سيدنا الإمام رضي الله عنه يا سيدنا شيخ سيدي سخير رضي الله عنه يا سيدنا شيخ بدر بابا رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا شيخ محمد أبو بكر عبد الله شمدي رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا شيخ أبو عباس أحمد حسين رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا شيخ عبد العزيز أبي خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا شيخ أبو الفضل محمد يوسف تطوش خالد رضي الله عنه لا يبرمك شيخ أبو الحسن أبي الخيش كاري خالد رضي الله عنه كاري خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا سيد ميرا شيخ أبو سيد مبارك محمود خالد رضي الله عنه لا يبرمك كتب الرحمن القدس سمداني خد النوراني نائب رسول وجه سيد سيد محي الدين عبد القادر الجيلاني خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا عبد الرزاق خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ عبد الله حسين خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ إبراهيم حسين خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ جابر أحمد حسين رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ علي حسن خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ شامل محمد خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ عبد الغفار هدي خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ شاه محمود خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ عبد الرزاق ثاني خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ عبد الوهاب خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ محمد قاضي مدين سرير خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ عبد الفتاح خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ سلطان الدين شيخ نور عبد خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيدنا الشيخ أبو بكر خالد بن داوود شيخ شريف محمد فرد ولا خالد رضي الله عنه لا يبرمك أيوة شيخ خطب المدين في المدين فوزل الإسلام سيد عبد القادر شاول أمين جد سماعي من القدم والخلق المعارض الأول الخادم شتى الفتاة طلال أيوة سلطان بشار شاه سيد محمد يوسف صاحب وعلي الله خالد شتى كيامة رضي الله عنه لا يبرمك سلطان قدر الله خالد رضي الله عنه لا يبرمك شيخ سلطان عبد القادر خالد رضي الله عنه لا يبرمك شيخ عبد الله خالد رضي الله عنه لا يبرمك سلطان محمد خالد رضي الله عنه لا يبرمك شيخ سلطان عادل خالد رضي الله عنه لا يبرمك سيد أحمد مدان عالم خالد رضي الله عنه لا يبرمك شاه سيد حسين عالم خالد رضي الله عنه لا يبرمك شيخنا مولانا سيد أبي سعد عالم الخالد خالد رضي الله عنه لا يبرمك شيخنا مرمينا مسنا مولانا خالد شاطر خمنا مفتي خالد سيد رحمة الله عليه وسلم خالد رضي الله تعالى عنه لا يبرمك برون خالد جلال سيد محمد غوث وغلو بلدو بخي شاب خالد رضي الله تعالى عنه لا يبرمك طيب مولانا سيد محمد حسين عالم قادری سيد عالم قادری والشبتاری میرے کامل حسین ضمیر غیر الخائر راوی احمد حفیظ بالغنی محمد رضی اللہ تعالیٰ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولانا میرے وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولانا میرے وسلم بارور نور اللہ وخلق ومعرفت وعلمت الانبیاء والاولیاء فتح وحسن وشفاعتی ودنیاتی
ويا الله سبحانه الله سبحانه الله سبحانه الله سبحانه محمد سبحانه كلام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ورحمة الله وبركاته الفاتحة. Ya Allah Rahman Rahim ya Karim, Ya Allah ya Fadlul Karim, Ya Allah ya Fadlul Karim, Ya Allah Fadlul Karim, Wa berkati wa salamati, wa tanmati wa mursyadin, muradati wa syafaati, wa zuriyati narul kulishin kadir, Sabdul Sabir, Sabdul Sabir, Sabdul Sabir, Sabdul Nazar Tefana Gopasar Dalim Manjana Amin Amin Sabutarin, Lai Bharamat Dadar Juran Bharamat Dadar Juran Talam, Bharamat Khadar Dadar Juran Bharamat Dadar Juran Talam, Bharamat Santai Dadar Juran Talam, Bharamat Santai Dadar Juran Talam, Bharamat Santai Khadar Juran Talam. Assalamualaikum.